بارابابابابا، بارابابابابا. صحيتو رجال، معكم سيري سام encore une fois. اليوم كنت ندور في اليوتيوب حتى لقيت واحد channel تاع واحد subscribe، ما على باليش، Devil LZ Game DVLZ، مش من la langue راني نهضر، فهمني. DVLZ Game هذا c'est عربي من البحرين، مدير اللي عنده channel تاعهم. هما بايكم في علمك عندهم machinima في الشرق الاوسط، ها. احنا ما عندناش، احنا les Algériens طلبه، ما عليناش. واش حبيت نقول لكم؟ ال site هذا c'est un ladder اللي شغل ranking، وكاين un tournoi اللي راهم دايرينو هذا 2012 Global Rush. واش دير؟ اللي حاب، اللي عنده Battlefield يحب participer، يدخل ينسكريفي روحو، تلقاه لهنا، يعني déjà مكونيكتي، تنسكريفي روحك bla bla bla، تكمل تروح tournament، تشوف les ladders لهنايا تاعهم، les points، ومنا plateforme تخير اتحداك.com global truc machin. تي عندهم StarCraft. تدخل هذا بتشوف ال ranking باش تبارتيسيبي تاع ال PC راك لازم تكليكي. وين تكليكي؟ وين تكليكي؟ وين كليكيت انا؟ وين كليكيت؟ او PC Battlefield 3 online وصل ladder tournament lobby. وين رحت يا الزح؟ انا déjà ماسكريفي، ياك تشوف اخي، merde يا اخي. كي تكون ماكش participer تخرج لك لهنا، تكليكي هنايا PC، تخرج لك PC، كليكي PC، حط ال ID تاعك تاع ال Battlelog وتاع l'origine، تحطهم وتنسكريفي، تخرج لك la page، تحط par exemple اسمك لهنايا سيري سام، انا هاني 463 463 جزائري. كاين هذا دادي بابا، وكاين les Algériens يا جماعه، هام ليكم هنا. كنحوس par exemple countries Algeria، Algeria، شوف شوف، رانا قلال، رانا قلال. donc تسكريفي روحك، واش تصرى؟ تخرج لك la page تاعك لهنا، تخرج هنا في tournament تاع PC. كيفاش يطلعوا les points؟ ما لازم participer في والو، تدخل تلعب rush، parce que هاذيك rush online tournament ladder، تلعب rush، les points اللي يخرجوا لك في ال rush في ال Battlelog يجبدهم يحطهم لهنايا. OK، apparemment احنا ندخلو في ال week 3 ولا ما باليش وقتها راح ندخلو، يخرجوا لنا les points لهنايا. donc مليح، تربح في la fin مليون ريال تاعهم، ما باليش شحال comparé بالدولار. mais كي نحيو les countries تشوف الجماعة الاول، pas la peine نقول لكم شحال les points عندهم. السعودية معليش، شوف les points عنده، نقدروا نديرو كيما هما، نقدروا كان ثلاث حامة وكل فيها septième algérien يقدر يجيبها. Allez l'Algérie allez. Donc بارتيسيبيو يا جماعه، تحبوا تزيدوني en tant que friend لهنايا، سيريوس سام، سيريوس سام، راني نخليكم le lien في la description. كاش ما عندكم des points d'interrogation خليونا في commentaire. OK، هيا les gens، ربي معكم.